ملقتش وقت احلى من الوقت ده بقى، لا الساعة 7:10 الصبح. أول ما جيت من الجامعة على طول. طبعا انت هتشوف ان العنوان بتاع الفيديو ده فيه عنصرية شوية أو تفضيل أو أيا كان، بس كنت شفت معلومة كده ان الحاجات اللي انت بتحاول تنفيها أو لو انت بتتفرجش ما تسمعش، فده بيخلي الشخص اللي قدامك يتفرج ويسمع أكتر، فاهمني؟ نظريا احنا عاملين تشانل اسمها على القهوة، يعني فاهمني، وبقدم انا برنامج اسمه قهوة سادة. علميا اول مره اطلع، عمليا قصدي اول مره اطلع بكوبايه قهوه او قهوه عموما في التصوير بتاع الحاجه دي. ما علينا، ما علينا. انتوا عاملين ايه؟ قلت السلام عليكم. السلام عليكم. انتوا عاملين ايه؟ يعني يا رب تكونوا بخير، تكون اخباركم كويسه، تكون دنيتكم جميله. حاسس ان الكادر في حاجه غلط، مش مريحني. استنى. حاسس ان الكادر مش مريحني. ممكن كده، ممكن كده لذيذ. المهم، لو ما بتصليش ما تتفرجش. يعني ما تتفرجش او تنتهي. تمام. لو ما بتصليش ما تتفرجش. لو ما بتصليش ودخلت الفيديو، انا بقول لك بتفرج عشان انا جاي لك انت اصلا، يعني فاهمني؟ بص يا اخويا. انا قلت يعني الحلقه بتاعت قهوه ساده اصلا اللي نزلت كان ليها علاقه بالموضوع ده برضو. قلت انا مش اهل علم و... ويعني يمكن انا كمان اكون اكتر شخص بنتكس وبرجع ويعني فاهمني، مفيش يعني، لسه مش على الصراط. مش معنى كده ان انا بسطر وبسيب سطر، لا، فروضي كامله، بس الواحد وصل لمرحله اكبر من الفروض، وده اللي جاي اكلمك فيه. انا كان كل املي في بدايه التزامي ان انا اصلي بس. اصلي بس، ما اعملش اي حاجه تانية في حياتي. يعني اللي انا عايزه دلوقتي ان انا بتمنى ان انا ابقى اصلي شويه وانتكس، ما اصليش شويه سطر وسطر ماشي يلا. فاول ما استمريت في الصلاه، طبعا بالدعاء، يعني ادعي كتير، يعني ادعوا كتير يا جماعه، لان الدعاء فعلا هو اللي بيمشي الدنيا، والله العظيم. لا هو دي حلوه قوي. حوك فاتح قلت ماشي. ما علينا. ف فلما استمريت في الصلاه لفتره كبيره بقى بانتظام وانضباط، واول ما عدى عليا نكسه كبيره، يعني مش نكسه، دي ما يتقالش عليها نكسه، اول ما عدى عليا مشكله كبيره او موقف كبير في حياتي، كانت احسن حاجه عملتها وقتها ان انا بطلت الصلاه. وده اول نقطه، يعني دي اول نقطه معانا النهارده، هي ايه؟ هي المواقف الصعبه، انت فعلا استسلمت ولا ضعفت بس؟ يعني انت كست بس مكمل ولا لا؟ يعني مثلا انت كنت مثلا مم، تعرف ناس مش كويسه، بتشتم كتير، ايا كان، فانت خلاص انضبطت في الصلاه، يعني بقيت منضبط في صلاتك. ففجأة مرة واحدة انت بقت ايه، بتشوف الناس دي تاني او بتتعامل معاها تاني او رجعت تشتم تاني. فهل انت كل ما تشتم تقول لا انا خلاص مش بصلي، اصل انا شتمت، اصل انا لسه خلاص بتعامل مع الناس دي، اصل انا بصلي؟ اكيد لا. اكيد لا. احنا لو بنتعامل كده، فمعلش تلات ارباعنا مش هيصلي. ليه؟ تلات ارباعنا ايه، كلنا مش هنصلي. ليه؟ لان احنا مش ملايكة. لازم تبقى عارف كويس قوي، واعرف نفسي انا كمان، افكر نفسي، اذكر نفسي زي ما بذكرك. احنا بني ادمين. الانسان بطبعه نمرود، الانسان بطبعه خطاء. فاحنا هنفضل نغلط ونطلب بالمغفرة، هنفضل نغلط ونطلب المغفرة. مش معنى كده ان انت تتمادى، بس غصب عنك وعني وعن اي حد. احنا مولودين كده، احنا ربنا خلقنا كده. فالمهم، مش عايز الفيديو ده يبقى طويل، عشان انا فاهم الحالة اللي بيبقى فيها اللي مش بيصلي عاملة ازاي.
جدا بقى. المهم، فبعد ما انتظمت في الصلاه فتره كبيره وعدى عليا مواقف صعبه، لقيت نفسي لسه منتظم في الصلاه، فعديت مرحله تانية. ايه هي؟ عايز احفظ قران، مع اني كنت ازهري وكنت حافظ وي وي وي، بس عايز احفظ. صدق دي حلوه للصوره المصغره. مع اني كنت يعني كنت ازهري وكنت حافظ قران ومش عارف ايه ايه. فرجعت احفظ. ففكرة ان انا اصلي الخمس فروض ما بقتش اصلا الحاجة اللي انا مديها الاجهاد او الجهد ان انا جاهد نفسي فيها اكتر. لا، بقيت بجاهد نفسي اكتر في ان انا احفظ قرآن، اقرأ واحفظ. لان انا كنت وقتها نسيت كل اللي كنت حافظه وبصلي بالموعظتين بقى، فاهمني؟ ف ما كانش افضل حال. ففجأة انت بقى يعني فجأة انا بقيت ما بقاش همي انا هعرف انتظم بالخمس صلوات ولا لا، لان خلاص انا بقيت عارف ان انا هنتظم بيهم ودي مش بشطارتي. ولكن بقى هم ان انا احفظ قرآن. طيب، بتفضل فترة برضك على كده وبتنتكس. يعني بتفضل فترة على كده وتروح راجع تاني ما بتقرأش قرآن بس بتصلي. دي فضلت معاك خلاص، متفقين ان خلاص الصلاة سبتت. تمام. طيب، ازاي الصلاة سبتت معاك؟ احنا هنتكلم في جزء جزء. يعني هشرح لك الموضوع كله، الطريق كله، وفي الاخر نمسك جزء جزء. في حاجه بتاكلني في مناخيري مش عارف ايه. المهم، آه... اللهم صل على النبي. فبعد حوار، يعني بعد نقطه حفظ القران، لو انت خلاص عديتها وبقيت متوقع معاها زي الصلاه كده بالظبط، تيجي نقطه تانية. انا عايز اقترب بالنوافل، عايز اصلي السنه. فانا مثلا محافظ على سنه الفجر والعشاء، وحاليا بقى في المغرب كمان، لانها كانت نصيحه من اخ يعني عزيز ليا، اسمه محمد رمضان تايسون، مش هقول اسمه. تمام. ف فوالله يعني جزاه الله كل خير، يعني راجل امير. المهم، فبعد النقطه دي انت بتحاول بقى ايه؟ تقترب اكتر. فانت خلاص انت اتعودت، او روحك خلاص نكيت واتصافت في حته ان انا هفضل اصلي، هفضل اقرا قران واحفظه، هفضل متم على النوافل واخدها تدريجي كده. فبعد كده ظهرت حته انا عايز اصلي في المسجد. فاصلي الفروض كلها؟ لا. بص، في جمله واحد صاحبي اسمه عبد الرحمن شريف الكردي، مش هقول اسمه، كان قالها لي في مره. آه ده يعني انا مش فاكر المثال بالظبط او المثل بالظبط. ده باب التقوى او الايمان او اي حاجه، فهو الشيطان واقف لك قدامه مش عايزك تخش. فانت لو دخلت عافيه، فاهمني، الشيطان هيزوقك من الناحيه التانيه. ولكن لو دخلت بالراحه هتعرف تسايس الدنيا كلها، عشان في حاجه انا سامع صوتها مش عارف ده ايه. المهم، هتعرف ايه تسايس الدنيا، يعني هتعرف تخش. فان انت تاخد كل حاجه عافيه وان انا هعمل كل ده عافيه ممكن يمشي معاك لفتره، لكن بعد كده صدقني هتنتكس انتكاسه وحشه قوي، مش هتعرف تطلع تاني. اللي بيمسك كتاب يقراه ما بيقراهوش كله في يوم، مش هيقدر يستوعبه. فلازم تبقى عارف كويس قوي ان انت كانسان لازم تاخد كل حاجه بالتدريج. ما ينفعش تاخد حاجه عافيه، انا لازم اعمل كذا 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 كذا. والله ما اخبيش عليك، لو يعني لو على حسب انت دماغك وعقليتك ودنيتك عامله ازاي هتعمله، بس هتيجي نكسه هتخليك خلاص مش قادر تعمل ده تاني. ليه؟ لان انت بشكل ما اديت كل اللي عندك مره واحده، انت ما قسمتش حتى جهدك. ما علينا. فبعد حته التقرب الى الله بقى، وان انت تتقرب كمان للصلاه في المسجد ومش عارف ايه،
فحاليا انا طالع لك الساعه 7 الصبح من بعد ما خلاص بقى الصلاه عندي، ان انا بصلي العشاء في المسجد بالسنه. لو في درس ممكن اقعد اسمع منه شويه، والصراحه ما بقعدش ساعات، لسه ما عرفتش اجاهد نفسي في الحته دي. وبصحى الفجر، اخد دش، اروح اصلي الفجر في الجامع، اقرا قراني، اقرا الاذكار، وانام في المسجد لحد الضحى، الشروق. اقوم اتوضى، اصلي الضحى، ارجع البيت. اللي هو ايه في في الوقت اللي احنا رجعنا فيه ده. طيب، حلو. ازاي كل ده حصل بقى؟ وهل انا، يعني هل انا بقى جاي اكلمك عشان تفهم حاجه معينه؟ هل انا ما بنتكس؟ يعني ما ب... مش بنتكس، مش بيحصل لي انتكاسه؟ لا، بيحصل لي انتكاسه، اكيد بيحصل لي انتكاسه. مفيش حد مش بيحصل له انتكاسات. يعني بسبب بسبب مسؤوليات عندي في حياتي، اولويات عندي في حياتي. طبعا اولويه طبعا للدين، ولكن في اولويات في الحياه برضك، زي الشغل، زي التعليم، زي. ففي حاجات ساعات بتلهي البني ادم، ان هو مثلا تاخره عن ميعاد النوم. لازم تاخد بالاسباب. مثلا ما تجيش تنام الساعه 3 الفجر، 3 بالليل، وتقول لي انا عايز اصحى الساعه 5 الفجر وانزل اصلي. هتقدر تعملها، بس مش كل مره هتقدر تعملها، ساعات فعلا هتبقى تعبان. فلازم تاخد بالاسباب. فانا للاسف يعني انتكست في الحته دي، يوم او يوم لا، في خلال اليومين اللي فاتوا دول. يعني اخرهم كان امبارح. انا امبارح ما نزلتش صليت الفجر. وان انت توصل لان انت ما تنزلش تصلي الفجر وتبقى حاسس فعلا ان انت عملت في حاجه غلط انت عملتها في حق نفسك، اعرف ان انت مش صح، بالذات في الصلاه. القهوه خلصت. المهم، فانت كده كده هتنتكس، وهتعمل حاجات غلط، وهتعمل حاجات تالتة غلط. ولكن انت بترجع، يعني بعد انت ما بتعمل غلط بترجع. ايه اللي خلاني بقى اواظب على الصلاه؟ يعني ارجع لك من الاول بقى خالص. احنا قلنا ايه الصلاه؟ قراءه القران وحفظه، النوافل، تقرب الى المساجد، صلاه العشاء والفجر ايه في المسجد، والمكوث في المسجد لحد صلاه الضحى. طيب، الصلاه، هتجاهد نفسك في الصلاه، هتلاقي الخمس بيبان التانيين دول اتفتحوا. ليه؟ الصلاه نور. يعني الصلاه نور في وجه المسلم. ولكن احنا للاسف اتحطينا دلوقتي في جيل، يعني احنا جيل مظلوم جدا يا جماعه. على فكره احنا جيل مظلوم جدا، ان مفيش حد بيوصل لنا الكلام دوت من على النت زي ما احنا فاكرين. في ناس، لكن الاغلبيه مش بيبقى الرساله او الدعوه. خش المساجد، الازهر بيعمل، يعني الازهر مودي دعاوي في كل مسجد، حرفيا حرفيا. خش اي مسجد كبير هتلاقي في حد من دعاة الازهر، من جامعة الازهر، قاعدين بيدوا درس قبل العشاء، بعد صلاة العشاء، هكذا. طيب، آه ف جاهد نفسك انك تصلي. زمان لما كنت مثلا ببقى متضايق من حاجه جامد قوي، واروح اسال شيخ، فلاقيه بيرد على رد بديهي جدا، اللي هو يا عم ما انا، طب ده اي حد ممكن يعمله. ده اي حد ممكن يعمله. ده فعلا ده اي حد ممكن يعمله. هو فعلا بيرد عليك رد بديهي، لان فعلا هو ده اللي بيحصل. الفكره كلها من جواك يا صاحبي، الفكره كلها من جواك. هتعرف تجاهد نفسك. وانا مش بكلمك بلسان الواثق من نفسه بقى، انا كده كده، لا يعني، انا واثق من نفسي الصراحه عشان ما بقاش بكذب. مش بكلمك من لسان المغرور، او لسان انا بعمل حاجه انت ما بتعرفش تعملها، او الكلام ده كله. يعني فاهمني، انا مش بقى بكلم شطارتي، انا ربنا اللي موفقني لده. لو ربنا، انا في كل صلاه عشاء ليا بقول يا رب وفقني ان انا اصحى الفجر اصلي. لان مش انت اللي بتصحى، يعني مش انت اللي بتصحى من نفسك. انت ربنا اللي بيديك العون والصحه والقوه ان انت تقوم من على السرير. خد بالك، ان انت تقوم من على السرير في صلاه الفجر دي لوحدها جهاد. والله العظيم دي لوحدها جهاد. الشيطان بيبقى قاعد على دماغك دي 3 عقد. فلو انت بتعرف تعمل كده فانت بطل. بطل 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 بمعنى كلمه بطل. وقول ان انت بطل.
عملت حاجه تستاهل فعلا ان انت تتشكر عليها وتذكرها ان انت ناجح فيها، اعمل كده، اعمل كده، بالذات في دينك. تمام. طيب، ف جاهد نفسك، مفيش خلطه سريه، مفيش خلطه سحريه هتخليك، يعني مثلا زي الخسسان مثلا، او ان انت مثلا تبني عضلات او كمان، مفيش خلطه سحريه. اتمرن وكل ونام، اتمرن بمعدل متوازن، كل بمعدل متوازن ينفع مع جسمك، سواء بقى عايز تبالك عايز تقط، نام عدد ساعات كويسه، ويستحسن يكونوا بالليل. ف خلاص خلصت، هي ما فيهاش خلطه، هي ما فيش نقطه سحريه. انا لو عملت، هما بيعملوا 1 2 3 4 عشان يفضلوا مكملين، لا والله العظيم ما في. جاهد نفسك، جاهد نفسك يا صاحبي. تمام. طيب، حفظ القران حفظ القران وقراءه القران. لما تلاقي نفسك رجعت للصلاه وانت ناسي القران، وتيجي تتكلم فيه، يعني تيجي بقى انت عايز تصلي، فانت كل ما تيجي تصلي، انا بقرا الموعظتين، هيجي عليك وقت مش هتعرف جاي منين، هتلاقي نفسك مثلا بتئم ناس اصغر منك، ناس اكبر منك، صحابك، ايا كانوا، حصلت معايا. فانت هتلاقي نفسك مش حافظ مثلا غير صورتين او ثلاثه، حاسس ان انت في حاجه. خد بالك الشيطان بيلعبك قوي في الحته دي، الشيطان بيلعبك على طول. خد بالك الشيطان، يعني لو في واحد في بار وفي واحد في جامع، الشيطان مش هيروح للي في بار، لان هو كده كده هو في المكان اللي هو عايزه، هو هيروح للي في الجامع وعايز يجيبه البار زي ده. فانت خد بالك دايما ان انت مع اي حركه ان كانت هتحصل في حياتك، طب انا هكمل ليه ما انا عصيته؟ طب انا هكمل ليه ما انا غفلت؟ طب انا هكمل ليه ما انا ما صليتش؟ طب انا هكمل ليه ما انا شربت؟ طب انا هكمل ليه ما انا الشيطان اللي خد بالك اللي بيوصل لك النقطه دي، يعني فاهم، يعني لازم تبقى حاطط في دماغك ان الشيطان هو اللي بيوصل لك النقطه دي. تمام. طيب، فانت لما تيجي تمسك قران ربنا تاني، المصحف يعني، وتقرا، تبدأ بقى تفهم المواعظ فعلا اللي متقالة بشكل تاني خالص، يعني فاهمني، بتبدأ تشوف. لما بتيجي تقرا كتاب في الطبيعي، تقرا كتاب في الطبيعي، لما بتقراه اول مره غير لما بتقراه تاني مره، دايما تاني مره وتالت مره بتكتشف حاجات انت ما شفتهاش في اول مره وتاني مره، دايما كده. فهكذا برضك في القران، كل مره هتقرا القران هتكتشف حاجه جديده، كل مره. ولما تحفظ، ده بيزود ثقتك في حته، حتى ان انت تئم بحد، ان انت تصلي بحد. تمام. انا ممكن اكون باحرج شويه وبتكسف في الحته ديت، بس يعني عايز اكسر الحاجز ده عندي، ولذلك انا بحاول ابقى في المساجد كتير، فاهمني. طيب، احنا قلنا ايه؟ واقتراب النوافل. فبعد كده انت يجي لك فيديو مثلا، يعني ده اللي حصل معايا، خلينا اقترب النوافل. يجي لك فيديو يقول لك ايه، مش فاكر الفيديو بالظبط، بس كان يعني كان محتواه او الكلام بتاعه، انت دلوقتي بتصلي، اه هل انت يعني انت بتحب رسولك عليه الصلاه والسلام؟ بتحب رسولك. طيب، اقترب ليه اكتر، يعني اقترب لربنا اكتر بحبك ليه. ازاي؟ السنه بتاعته، يعني ايه سنه رسولك؟ هكذا هكذا وكذا وكذا، صلي. اقترب بالنوافل. ف ومن ناحيه اخرى، انت عايز تحس ان انت بترضي ربنا اكتر، عايز تحس ان ربنا راضي عنك اكتر، فبتقرب بالنوافل، تقترب بالنوافل. انا لحد الان ما بصليش غير الفجر والعشاء والمغرب حاليا، يعني ده مؤخرا جدا، يعني مثلا بقاله اسبوع او اسبوعين، وده بسبب زي ما قلت لك واحد صديقي. طيب، كده قلنا الصلاة، قراءة القرآن وحفظها، قراءة القرآن وحفظه، اقتراب النوافل، تقرب الى المساجد. طيب، صحبة الصالحين تصلحك، ان انت تقرب من ناس كويسة صالحة، دي حاجة بتخليك احسن، دي حاجة بتخليك كويس. فالمساجد مش هتلاقي مكان احسن منها عشان تلاقي ناس كويسة. جرب تصلي العشاء، تخلص وافضل قاعد في المسجد لحد ما الناس كلها تمشي، هتلاقي كده في كام حد قاعد، خليك مع دول،
خليك مع الناس دي، هي الناس دي. انزل من بيتك قبل اذان الفجر ب10 دقايق، روح المسجد، شوف الناس اللي قاعده، خليك مع الناس دي. خلص صلاة الفجر واستنى ربع ساعة ولا نص ساعة، الناس كلها مشيت، في ناس لسه قاعدة، خليك مع الناس دي، خليك مع الناس دي. لو انت حتى وحش حالك هيتعدل. يعني لو انت حتى وحش، اسلوبك وحش، اخلاقك وحشة، نظراتك مش احسن حاجة، آه هتلاقي نفسك في حاجات كتير قوي بتتصلح، يعني في حاجات كتير قوي بتتصلح جواك. صحبة الصالحين تصلحك. تمام. ويا بخته اللي عنده صاحب يشده المسجد، يا بخته. طيب، احنا قلنا كده ايه؟ صلاة العشاء والفجر في الجامع. ده كانت احاديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم. انا مش فاكر الاحاديث صراحة، يعني انا لسه عندي حتة ضعف حفظ الاحاديث دي، ولكن المعنى ان من صلى العشاء في جماعة فهو في ذمة الله، ومن صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله. يعني انت يعني صلاة الفجر في جماعة انت في ذمة الله طول اليوم، صلاة العشاء في جماعة انت في ذمة الله طول الليل. وفي حاجات تانية برضك طبيعي، ودايما بيقول لك ان سنة صلاة الفجر دي بالدنيا وما فيها. يعني كان الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول لك سنة صلاة الفجر دي بالدنيا وما فيها. طيب، ف ما تتأخرش اكتر من كده، يعني فاهم؟ كفاية، يعني كفاية تتأخر اكتر من كده، لان الصراحة يعني وحقيقة جدا ما ينفعش تتأخر اكتر من كده. التأخير اكتر من كده مش في صالحك، التأخير اكتر من كده مش في صالحك. لازم، نفسي الناس تستوعب ان انت مش قادر تعدي طريق بشطارتك، انت مش بتقدر تاخد نفسك بشطارتك. اسف. ف هكذا. طيب، المكوس في المسجد. احنا قلنا المكوس في المسجد. حتة ان انت تصلي الفجر دي، يعني وان انت تقعد تقرأ قرآنك، الورد بتاعك، وتراجع اللي حفظته وتقرأ اذكارك وتروح نايم في الجامع. صدقا بالله انا امبارح بسبب شغلي نايم الساعة 2 بالليل، وصاحي الساعة 5 الا ربع عشان انزل اصلي. انا لحد ما وصلت الجامع وقريت القرآن وصليت مع الناس وقرأت اذكار الصباح، انا عايز انام، عايز انام بمعنى كلمة عايز انام. نمت نص ساعة فقط في المسجد، يعني لحد الشروق ما يطلع عشان اصلي صلاة الضحى واروح. ف عايز اقول لك النص ساعة دي فوقتني بطريقة، يعني انا كنت حاطط في دماغي ان انا هرجع اكمل نوم شوية كمان وبعد كده اصحى اشتغل. عايز اقول لك ان انا دلوقتي فايق بطريقة. فالملخص يا صاحبي، عشان يعني فاهم، يعني لو طولت عليك فمعلش، معلش. لازم لازم طب اطول عليك في الحاجات اللي ملهاش قيمه جنب اللي احنا بنتكلم فيه، مش هطول عليك في ده. ملخص يا صاحبي، هي كلمه واحده: جاهد. جاهد نفسك، جاهد نفسك. الجنه تستاهل، الاخره تستاهل. جاهد نفسك ان انت كل يوم تخش تنام وانت على الاقل اعمل فروضك، يعني بصلي فروضك كامله مكمله، مش حاسس ان انت مقصر. بتغلط، هتغلط، وبتغلط، وهنغلط، وبنغلط. ولكن الاهم من ان انت تغلط ولا ما تغلطش ان انت تبقى، يعني ان انت تفضل في هذا الطريق. يعني طريق الله، طريق الدين، طريق الصلاة، هذا الطريق هيفتح لك ابواب كتير قوي. الطريق ده افضل فيه، حتى لو وقعت 300 مرة قوم وكمل فيه. الفكرة في ايه؟ ان انت تفضل مكمل في الطريق، ان انت ما تروحش ولا يمين ولا شمال، ولا تكسر الطريق بتاعك، ولا تتوه عنه. الفكرة كلها كمل حتى لو
عملت يعني عملت ذنب، عملت حاجة غلط، عملت حاجة مش قد كده، عملت كمل، كمل. يعني انت دلوقتي يا عم، انت بقول لك ايه، انت عملت كبيرة من الكبائر، طيب خلاص، يعني هتزود على اللي انت عملته؟ طب ما يعني كم يا اخي، حتى توب توبة نصوحة واستغفر ربنا يعني ربنا يتقبل منك، ورب غفور رحيم. يعني فاهم يا اخي؟ بيقول لك واحد قتل 99 نفس، فراح سأل حد من الصحابة تقريبا، يعني عشان ابقى فاكر بس، انا يعني الله اعلم الصراحة، انا بحاول افتكر. فراح سأل حد من الصحابة، قال له انا قتلت 99 نفس، ربنا يغفر لي؟ قال له لا. راح قتله، فقتل 100 نفس. فراح لواحد تاني، قال له انا قتلت 100 نفس، ربنا يغفر لي؟ قال له ايه؟ خد طريق التوبة. الراجل مات وهو رايح ان هو خلاص، يعني في طريق ان هو يتوب، فمات في طريق ان هو يتوب. الله اعلم ده عند ربنا ايه، ولكن اللي عايز افهمه لك، الاهم ان انت تبقى كامل متكامل في دينك، المهم ان انت تفضل على طريق دينك حتى لو مش كامل. بس يا رب يا صاحبي تكون فهمت كلامي، يا رب تكون استوعبته، يا رب تكون انت تمام. وهنتكلم في الموضوع ده كتير تاني يا جماعة. اشوفكم على خير، سلام.